هناك تحت سكة القطار وهذا غنم. رجلين خروف. الأكل عنده طيب، برضه بنجي نصلي هنا عنده. فهي واحد يجي يصلي، هذه البركة كمان. هذا بنصحكم تجربوه. لا سعودي ولا أنا أمريكي. دائما هناك أماكن شعبية في المدن الكبيرة، أماكن بتلامس ببساطتها القلب لأنها بتطغى على التطور والفخامة، وبظهر فيها التواضع بعيدا عن الرأسمالية والتكبر. أماكن بسيطة جميلة بتحسسك بالدفء لو دخلتها. تحت سكة القطار وخلف أسوار هذا المبنى الصغير رح نتعرف على قصص جميلة. خلينا ندخل ونروي لكم قصة هذا المكان. ولا تنسوا يا أخوان تشتركوا في انستغرام دائما بنزل عليه يومياتي والأماكن اللي بروحها والشغلات اللي بصورها، ودائما بتفاعل مع المشتركين هناك. فتعالوا اشتركوا في انستغرام ودعمونا على انستغرام، راح تشوفوا شغلات كثير مميزة. أنا اسمي رياض محمد، كلهم مكلمني أبو وليد، ساكن في شيكاغو. أنا عمره تقريبا 62. طبعا احنا شفنا الآن المطبخ، بدنا تشرح لنا عن كل أكلة، شو اسمها وشو مكونات. هذا اللحم مع سبينش، هذا اسمه باكستاني بالك جوشت. بلاكوش. يا بالك جوشت اسمه باكستاني اردو بالك جوشت. هذا اللحم بقر، وهذا دجاج، صوير دجاج مع البهارات وطماطم. هذا اسمه تشيكن كراي. كراي. ايوه تشيكن كراي. هذا دجاج كراي. ايوه الباكستاني تشيكن كراي. الطبق اللي بعده اللي هو الدجاج اللي بيجي مع عظمه مع الصوص تبعه. يا رب طعمته زي الطبيخ اللي فيه خضار وبتنجان مع دجاج. اكلت تقريبا اكله مشابهه لها اللي هي اكله عراقيه. It's the most delicious Middle Eastern food in Chicago that I've had. The chili chicken rice, best chili chicken rice I've ever had. Get it once a week at least. This place is an institution around here. Great to be here. ابو الوليد، يعني بنشوفك بتتكلم عربي. اول خلصت كليه في باكستان، في انجليزي لغه خاص، عربي فارسي كلهم. انا اخذت عربي عشان انا اعرف عربي واقرا قران واكتب يعني اتكلم. في هنا في شيكاغو في كثير زباين كلهم من خليج عرب، في سودانيين، في صوماليين، في مصري، في اردني، في فلسطيني، في كثير زباين. هو كلم عربي، انا كمان كلم عربي، عشان انا اعرف عربي كلهم يعني. هذا غنم رجلين خروف، اسمه باكستاني بايا. بايا معناها خروف بالباكستاني. خروف بالباكستاني. وهذا فيجيتابل رول، فيجيتابل سبرينج رول، خضار يعني. ايوه خضار. هذا باتر تشيكن، دجاج بالصوص مع يعني كريم وبهارات كلهم يعني. هذا الخبز باكستاني يكلم نان. هذا اسمه تنور. عربي also كلم تنور، باكستاني also كلم تنور. ايوه نفس الشيء يعني. الزباين اذا يحتاج نان انا اسوي نفس الوقت طازج يعني. بتر تشيكن من ألذ الأطباق اللي ممكن تاكلها مع خبز اللي هو التنور. بسم الله. زاكية بس حارة جدا. أنا اسمي رشيد من السودان. احنا هنا بنيجي عند الأخ أبو محمد، شغالين على الشغل الليموزين. الأكل عنده طيب وطاعم، وبرضه بنيجي نصلي هنا عنده. يعني أنتوا بتيجوا عشان تصلوا عشان تاكلوا؟ أيوة الأكل عنده طيب يعني وزاكي. يعني 22 سنة على طول أنا أشتغل مطعم. أول أنا فتحت المطعم اسمه كبابيش، كله عارف شيكاغو يعني باسم كبابيش يعني. إيش السر النجاح يعني؟ هذا الفريش، سوي التازة كل يوم طبق جديد، وكل يوم أبدل يعني. إذا حصل اليوم ما حصل بكرة غير يعني. أيوة تبقى جديد كل يوم ديفرنت برياني زي يعني العربي يتكلم قبصة، برياني مع فلفل، قبصة ما في فلفل. أيوة باكستاني هار تشيكن برياني دجاج. البرياني تقريبا من أشهر الأطباق الباكستانية، وخاصة الرز، وبكون اللحم أو الدجاج مدفون. نجرب الدجاج تبعه. الأكل الباكستاني أكثر حرورة من الأكل الهندي، لأنه الأكل الهندي مش حار كثير زي الباكستاني. يعني هي انت حطيت هذا السجاد وسويته عشان الناس تصلي؟ ايوه عشان نصلي عند الركن. انا ما حطيت الترابيزه الميز
ما حطيته ترابيزه كراسي. انا هذا الركن انا ما حطيته ولا شيء عشان نصلي. اي واحد يجي يصلي ويروح، هذه البركه كمان. الله أكبر الله أكبر. طبعا هذا المطعم يا اخوان وهذا المكان المخصص للصلاة، لا يوجد فيه اي طاولة، فقط لانه مخصص للصلاة. شوفوا الان كل الناس انتمت اللي في المطعم لصلاة المغرب. هنا تحت القطار تقريبا في هذا المكان الناس تيجي بتصلي. هاي الزاوية مخصصة للصلاة، مش موجود فيها طاولات. كل المطعم هون طاولات موجودة، اللي بده يجي يستريح من اللي هم اللي بيعملوا في مجال النقليات في الداون تاون، موجودين هون على اساس بيجوا بياكلوا بيشربوا وبيصلوا. وهذا عدس الباكستاني يكلم هذا دال تركة. شفت الزيت، هذا بصل وكزبرة وكلم دال تركة. وهذا البامية باكستاني يكلم بندي مسالة، يعني البهارات وفلفل أخضر، كزبرة، بصل، طماطم وما زيت. طبق البامية أنا ما بحبها كثير، حلوة البامية، ولكن خلينا نجربها شوف شو وضعها. بسم الله. بامية باكستانية. والآن مع الطبق الأخير اللي هو عدس، يعني أنا حسب خبرتي بده ليمون. جميل، عدس مختلف. أسباب نجاح البزنس: سيرفيس، نظافة، وفريش فود، يعني في أخلاق كمان. بكلم الناس يعني إسماعيل مو كذا، لازم كلم على الزباين مبسوط يعني. ما شاء الله أبو الوليد مكوك في المطبخ. هذا المشاوي دجاج، هذا باكستاني يكلم ملاي تشيكن، بس هذا سبايسي حار. هذا الباكستاني يكلم تشيكن بوتي. وهذا بيف بهاري كباب، باكستاني بهاري كباب. ما شاء الله. وهذا ايش عم ابو الوليد؟ هذا شيش كباب. وباكستاني يكلم سيخ كباب. سيخ كباب. ايوه زي العربي سيخ كباب يعني. ايوه سيخ كباب. هذا شبلي كباب، مفروم دجاج كباب. دجاج كباب شابلي يعني البيدي، تشيكن بيدي. الكباب الباكستاني طبعا بيختلف عن الكباب تبعنا. خلينا نجربه ندوق طعمه. يلا بسم الله. كباب زاكي بس حار. هذا اللي هو لحم عجل تقريبا منقوع في البهارات ومشوي، فخلينا نجربه ونقول لكم شو راينا. هون قد ما بنقعوا اللحم في البهار والصوص تلاقيه كثير طري، تحسه زي كأنك بتاكل زبده. وهذا الدجاج بيلي اللي هو لونه تقريبا جاي على خضار، هذا بنصحكم تجربوه، ممتاز جدا. اللي ما بيحب الحار يطلب من هذا. هذا تشيكن بسموه تشيكن بوتي، وهذا حار جدا وبيجي فيه حموضه. هيك جربنا تقريبا كل الاطباق. هل ممكن تيجوا تجربوا هيك مطاعم او لا؟ اكتبوا لنا في التعليقات. شاي الحليب يقول له شاي كرك. ايوه شاي مع حليب. هذا بقلاوه الباكستاني also كلم بقلاوه. هذا من بيروت، هذا لبناني. هذا كيك نفس الشيء يعني كيك. هذا فانيلا كيك. من باكستان الى السعوديه الى شيكاغو على اساس يعد هاي الاطباق للناس بنفس طيبه وإشي فريش وكثير نظيف وممتاز. وقبل ما ننهي لازم نشرب كاسه الكرك اللي هي الشاي بالحليب. هاي مميزه عنده، لازم بعد الاكل تعطيها شاي بحليب على اساس شو تمخمخ وتصحصح. جدا على السبرايز. والله حبيبي على راسي. من حالك؟ اليمن ها؟ من اليمن حبيبي. حياك الله. احنا كنا عايشين في السعوديه كلنا وانا عشت في السعوديه. جمع الغربه. وين في السعوديه؟ في الرياض. والله؟ نعم. امورك طيبه حبيبي. حياك الله على راسي. في الرياض كمان ما شاء الله اقتربنا كلنا. الله يسلمك. اهلا وسهلا حبيبي. سعودي نص. نص سعودي نعم. نص مني. نص سعودي ولا انا امريكي. الحمد لله. الله يسعدك يا حبيبي. حياك الله. اهلا وسهلا. السلام ورحمه الله. ومن هون من وسط مدينة شيكاغو تقريبا بنحكي لكم خلصت حلقتنا اليوم. جربنا أحد المطاعم الشعبية المميزة في هذا المكان، صراحة مكان شدني وحبيت أوريكم إياه. احكوا لنا بالتعليقات إذا بتحبوا نزور هيك أماكن شعبية مخفية عن الناس، ما حد بيعرفها إلا فئة معينة من الناس. أنا بحب دائما هاي المناطق، بحب أدخل المحلات اللي دائما
إلها طابع شعبي على أساس أجرب أكلها. كانت تجربة كثير مميزة. شكرا لكم ولدعمكم. لا تنسوا تدعمونا دائما بكبسة الاشتراك في القناة اللي هي كبسة سبسكرايب. خلينا نوصل ل 200,000. وشو بنحكي لكم؟ سلام.